السلام عليكم، مرحبا في دروس الصباح. معكم محمد بياض. في هذا الفيديو ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه مازالين في لي زابروش ايكونوميك، مي غادي نشوفوا لي فونكسيون دو فينانس بيبليك او بيان قادروا نسميو هاد لو تيتر لو رول دو فينانس بيبليك. فوالا l'importance de finance publique. Approche économique de finance publique. Voilà. Par le biais budgétaire, trois fonctions sont attribuées à l'État. Voilà. انطلاقا من البيدجي دو ليتا لو فونكسيون ليتا عندها trois fonctions. Selon Miss Grave en 1959 دولنا على la fonction d'allocation des ressources. La fonction c'est un très important اللي هي مي كيجيونا كيفاش خاصنا ضروري اوبليغاتوار نجمعوا لي غوسيت ديالنا، ستادير لي سورس دو ديبونس، يعني لي سورس دو ديبونس، يعني المصادر ديال لي ديبونس خاصنا نجمعوا. selon la théorie de Miss Grave, la théorie économique démontre que l'allocation des ressources n'est optimale que si les conditions de concurrence pérenne et parfaites sont réunies. Défaillance du marché. Voilà. Selon la théorie, هاد لي ressources ما كيكونوش واحد الاختيار يعني الافضل سي تولي الى كان عندي واحد لي كونديسيون اللي كانوا كل الشروط في كونكورونس بيري بارفيت، كاين واحد ديزيكيليبر في المارشي، يعني في كونكورونس بيري بارفيت في السي بي بي اللي ديجا شفناه في اس 2. فوالا كيكون عندي واحد ديفايونس دي مارشي، ملي كيكون عندي واحد ديزيكيليبر في المارشي كيكون هاد الالوكاسيون ني اوبتيمال. Voilà, علاش؟ parce que l'État peut donc intervenir pour redémarrer. ولا عندي défaillance des marchés، donc obligatoire على l'État تدخل في l'économie pour دير لنا واحد mise à jour à cette situation. Donc voilà باش réglementer les prêts dans le marché. Les dépenses publiques sont le moyen pour l'État de prendre en charge le fonctionnement et le perfectionnement du service public. Donc voilà, les dépenses publiques هما الوسيله الوحيده اللي كتولي عند الدوله باش انها دير لي واحد العمليات، باش دير لي هاد الغوديماراج او اوسي دير لي البيرفكسيونمون، ستادير تحسن لي من دي سيرفيس بيبليك. Voilà, l'objectif principal est d'allouer les recettes prélevées au service public. Ou l'objectif يعني final, c'est-à-dire l'objectif final هو انها تجمع ليا هاد لي ressources, c'est-à-dire les recettes باش دير بهم واحد لي سيرفيس بيبليك، واحد الخدمات عامة للدولة. Approche économique de finance publique. Deuxième fonction, qui est très important, la fonction de stabilisation de l'économie, vise à minimiser les déviations à court terme par rapport à l'équilibre. C'est-à-dire كتهدف ليا بانها كتنقص ليا من هذوك الانحرافات اللي كيكونوا à court terme par rapport à l'équilibre. Sa situation est la recherche d'une meilleure efficacité de l'atteinte de l'équilibre. Les dépenses publiques sont alors utilisées comme un instrument conjoncturel. Voilà. هنا هاد الموتيفاسيون هادي هي اننا كنولوا نبحثوا على واحد الميور افيكاسيتي باش نحصلوا على واحد ليكيليبر ايكونوميك. فوالا باش يولي عندي واحد لا ستابيليتي دو ليكونومي. Les dépenses publiques sont alors utilisées comme un instrument conjoncturel. وهاد لي dépenses publiques كيوليو واحد الاداه اللي هي دوريه ديما chaque كل عام خاصنا نديرو لي dépenses publiques l'état obligatoire. Voilà. En cas de récession. في الريسيسيون مع الكورونا وقع في tous les pays du monde تقريبا هو الركود الاقتصادي، c'est-à-dire انه الاقتصاد كيتدهور. فوالا دونك في الكا هادي باش نحافظوا على stabilisation de l'économie كيولي اوبليغاتوار نحافظوا على stabilisation de l'économie. C'est un problème de récession économique. Voilà, limiter la pression fiscale, c'est-à-dire réduire les impôts, donc par l'acceptation d'un déficit budgétaire باش انني
نغيدوي لي زامبو اوبليغاتوار، خاصني نقبل واحد ديفيسيت بيدجيتير، سيتادير خاصني نقص على لي سوسيتي. علاش؟ لان كيكون لا كونسوماسيون قليله دونك كتولي لا برودكسيون قليله. ملي كيشوفوا لي سوسيتي لا كونسوماسيون قليله كينقصوا لا برودكسيون، دونك كينقص عندهم شيفر دافير، كيولي صعيب عليهم يبييو هذوك لي زامبو اللي كانوا كيبييو قبل من الغيسيسيون ايكونومي. دونك فوالا ليطا باش تساعد هاد، ماشي باش تساعد وانما باش لي سوسيتي ما يديروش داك التهريب الضريبي. دونك اوبليغاتوار الدوله خاصها تاكسيت واحد ديفيسيت بيدجيتير ابارتيغ انها كتنقص من لي ديبونس، سيتادير كتغيدوي ليا لي زامبو. دونك فوالا وكيولي عندي ديفيسيت بيدجيتير. الدوزيام كا هي الكا دانفلاسيون. اش خاص باش يبقى عندي واحد ستابيليزاسيون دو ليكونومي؟ خاص ليطا انتير ان الفونكسيون هادي diminuer la part des dépenses publiques dans l'économie, pardon, afin de freiner la consommation et la production pour limiter l'inflation. Donc, Doula, à ça, diminuer la part des dépenses publiques, c'est quoi la part des dépenses publiques dans l'économie. انت لا عملناش باش انها بهدف انها تنقص ليا من لا كونسوماسيون ولا برودكسيون، ولوبجيكتيف فينال هو تيميتي لي لانفلاسيون. نشرح لكم هنايا، نعطيكم واحد المثال بلانفلاسيون. ديفينيسيون ديال لانفلاسيون هو لوغمونطاسيون جينيرال دو نيفو جينيرال دو بري، سيتادير انه ملي كتكون طالع عندي لا بغيتي لانفلاسيون دونك كتاوغمونتي لا ماس مونيتير، سيتادير لا كونتيتي دو لا موني اون سيركيلاسيون ملي تكون طالع. دونك فوالا باش نقصو حنا لا ماس مونيتير اش خاصنا نديرو؟ الا نقصنا لا كونسوماسيون دونك كنقصو من كتنقص عندي لا برودكسيون. دونك فوالا اش غادي يوقع؟ غادي تنقص عندي، دونك غادي تنقص ليا لانفلاسيون، ماشي غادي تنقص وانما غادي نليميتيو بعدا غادي نقصوا منه وغادي يبقى في الاول. دونك علاش؟ حيت نقصنا هاد لي ديبونس بوبليك. فوالا جيسبر يكون كلير. مازالين في لا فونكسيون دو ستابيليزاسيون دو ليكونومي. هنا troisième cas هي en cas de soutien à la croissance économique. هنا في الحاله باش نحافظوا على لا croissance économique c'est très important. دونك فوالا هذا ليكيليبر ايكونوميك، هادشي اللي كنقول كندوي ليميتي لانفلاسيون، نسوتيان لا كرواسونس ايكونوميك، الريسيسيون حتى هو نقص منه. فوالا هادشي راه اوتوماتيكمون داخل في ليكيليبر ايكونوميك mais pas un équilibre budgétaire. L'État peut baisser comme il peut augmenter les prélèvements afin d'influencer la demande globale adressée aux entreprises. دونك هنا في هذه الحاله باش تحافظ لي على لا كرواسونس ايكونوميك اللي تقدر تنقص كيف ما انها تقدر تزيد في لي بريليفمون، ستادير بريليفمون فيسكال. دونك فوالا افان دانفلونسي بهدف انها باش تاثر لي على لا دوموند جلوبال اللي كيخص لي لي زونتربريز. لي برينسيپو مويان لا فيسكاليتي. لا فيسكاليتي لامبو بروغريسيف، ستادير واحد لامبو اللي كتكون تصاعديه. Non, le taux de prélèvement s'accroît avec l'augmentation des revenus. C'est-à-dire هنا في la fiscalité كيقول لك كل ما كان الريفوني طالع كل ما لامبو كتكون طالع. دونك كتكون واحد الفونكسيون اللي هي تصاعديه. بحالاش بوغ لو سالاري ملي كيزيد عنده لا ريفوني، الريفوني ملي كيزيد عنده دونك خاص تزاد البورسونتاج باش غادي تزاد الريفوني غادي تزاد ليه. Pour la société, les sociétés, le chiffre d'affaires, pourcentage باش كيتزاد كتزاد عندي لياس، ولكن بواحد البورسونتاج اللي كيكون ريزونابل، c'est-à-dire acceptable. Les transferts sociaux, prestations, donc voilà المساعدة الاجتماعية. فوالا prestations d'assurance يكون عندي واحد المساعدات اللي هما بالنسبة للتأمين، فوائد التأمين باردون، et les prestations d'assurance et les prestations d'assistance يكون عندي واحد الفوائد اللي هما تأمينية وكذلك واحد الفوائد اللي هما مساعداتية. prestations universelles c'est-à-dire واحد les prestations اللي كيكونوا internationaux. exemple soins de santé، الرعاية الصحية، والبريستاسيون فاميليال c'est-à-dire واحد المساعدات أسرية، والإيد أو لوجمون والمساعدة في السكن. Approche économique, la dernière fonction.
de finances publiques, la fonction de répartition de la richesse. C'est très important. La fonction هي إعادة توزيع الثروات. هنا اللي غادي نشرح لكم هو كنشدو مع هاد الغني وكنعطيو للفقير باش تولي عندي لا جيستيس. Les motivations de l'intervention publique n'est pas liée à l'efficacité du marché, mais à une pure préoccupation de l'équité. هنا هاد لي موتيفاسيون دو لانترفونسيون بوبليك يعني هاد التحفيز ديال الدوله خاصها تدخل في ليكونومي ني با لي على ليفيكاسيتي دو مارشي ماشي مرتبطه بواحد الفعاليه ديال المارشي مي ا اون بريوكيباسيون دو ليكيتي. انا نشوفوا شنو كتعني فوالا par la fiscalité et les dépenses publiques l'État modifie la répartition du revenu et les patrimoines des différents agents économiques. Il consiste à prélever une partie des revenus de certains agents économiques et à les transférer vers d'autres agents selon des considérations sociales. C'est-à-dire هنا انطلاقا من الفيسكاليتي اش كتلاحظوا معايا باغ اكزومبل واحد لا سوسيتي اللي عنده واحد شيفر دافير مزيان توب فوالا وناخدو حنا واحد الفقير من واحد الدوله اللي فيها نيت ديك الدوله اللي كاين فيها لا سوسيتي فوالا ليطا غادي تشد هذيك الضريبه مع هذيك الدوله وغتنوض غادي دير واحد لوبيطال باغ اكزومبل غادي دير واحد المدرسه يعني بيبليك فوالا ليكول بيبليك وغادي دير باغ اكزومبل لي انفراستركتور دونك فوالا انطلاقا من جاب الدوله داكشي جابتو من عند هذيك لا سوسيتي اللي هي غنيه فوالا ودارت بهم هادشي وهادشي اللي دارت غادي يستافد منه داك الفقير فوالا اش كتلاحظوا معايا الغيبارتيسيون لو ديستريبيسيون دي ريشيس كنعاود ندير توزيع الثروات كنشد من عند اللي لاباس عليه وكنعطي اللي عند فقير ها هي فين كيما كتلاحظوا معايا il consiste يعني هاد la fonction de répartition de la fonction de la richesse, pardon, il consiste à prélever une partie des revenus de certains agents économiques, à certains agents économiques, par exemple les sociétés, les entreprises, etc., ou les salariés, et à les transférer vers d'autres agents selon des considérations sociales. يعني حسب داك المعطى الاجتماعي دوك الفوارق الاجتماعيه يعني هذاك متباعد على الاخر علاش حيت هذاك غني عليه وهذاك فقير عليه دونك فوالا كما كتلاحظوا معايا لامبورطونس دي فينانس بوبليك سي تري امبورطون ليطا ولات كتدخل ليا في ليكونومي نتاع هادشي دونك فوالا هادشي راه سي تري امبورطون فوالا هنا غادي يكون سي الفيديو ديالنا باش ما يكونش طويل وان شاء الله غادي نشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله les approches sociologiques et politiques de finances publiques voilà mais هنا قبل دابا شفنا لي فونكسيون دو فينانس بوبليك شفنا لامبورطونس دي فينانس بوبليك دونك الاهميه ديال الماليه العامه والدور ديالها دونك سي تري امبورطون ايكونوميكمون شفنا ايكونوميكمون مي ان شاء الله غادي نشوفوا سوسيولوجيك اي بوليتيك دو فينانس بوبليك فوالا ما نساش بقيتي معايا حتى اللحظه في الفيديو لايك سبسكرايب شير خلي ليش كومونتير شكرا للمشاهده.